إخواني أخواتي مستمعينا الكرام على أمواج ميديا في حلقة يوم الاثنين 22 من ماي على ميديا في الموسم الخامس والأسبوع الأخير بعد ما قدمنا لكم موسم كان متنوع مستمعينا الكرام، وغادي نرجعوا ونتكلموا على أهم المحطات ديال الموسم الخامس من برنامج موزايك، لأن غنستقبلوا شهر رمضان إن شاء الله نهاية هذا الأسبوع. واليوم سعداء أننا نستقبلوا شباب اللي اختاروا واحد اللون فني اللي تيمجوا ما بين سكيتش وستاند اب واللي سماو سكيتش اب. معايا امين بالغازي، مرحبا بك. شكرا سي متفسر. كيف داير؟ بخير؟ تخي بيان الحمد لله. وعبيد الله هلال، مرحبا بك. بارك الله فيك. وانتم بجوج تتشكلوا ثنائي لي زانكاليفيابل. اذا نبغي نقول بان كنا تنتسناوكم شحال هادي، ووصلتوا البارح من باريس، جيتوا الطريق مباشره على طنجه باش تكونوا حاضرين معنا اليوم وتطلعوا على المستمعين. مرحبا بكم. كي كان السفر؟ مزيان كان مزيان الحمد لله. سي تري بيان باسي. ديما الرجوع للبلاد تيكون زوين. الو لي زانكاليفيابل بيان سور غادي نتكلموا على منين جبتوا هذا الاسم. هي اللي عجيب في الامر بان كل واحد عنده مسار ديالو. انت امين انت عندك ماستر في الماركتينغ ومانجمنت، ياك ولا لا؟ اكزاكتومون. وانت سي عبيد الله انت طبيب جراح. طبيب جراح، طبيب القلب. تبارك الله عليك. بارك الله فيك. يعني القرايه ولا بدا، ولكن ليمور من الصغر. كيفاش جاكم ليمور من الصغر؟ اليزي. كان تفضل. ليمور كان ديما فينا، ما جاناش وفينا لداخل، وكنا كنعبروا عليه بالطريقه اللي كيعبروا عليه كاع الناس ملي تيكون صغير في القرايه ديالو، بالتبرزيط، بالضحك، بالهضره مع الناس، بشويه يعني التبرزيط والضحك وقريتو تبارك الله. دونك نقدروا نجمعوا ما بين التبرزيط والضحك والقرايه. بيان سور. ونوصلوا بدبلومات اللي بيان سور تقدر تكون اكبر مبرزيط في العالم وتكون باغمي الناس اللي وصلوا في العالم. علاش لا؟ انا جو بونس كو كاع الناس، انا تنشوف ديما ليكزامبل ديال لي غران، مثلا ستيف جوبز ولا هذا، سيتي دي طاغي في حياتهم، سيتي دي فيتار، سيتي الناس اللي عندهم حب الموسيقى، الفن هذا. مي سولا نومبيش با انهم يكونوا داروا دي كارير اكسبسيونيل. والمغربي معروف بالنكته، يعني كاين مناطق المغرب اللي عندهم نكته اكثر. بيان سور. انتم يا منين منطقه انتم؟ من الرباط؟ مدينة الرباط. أنا ساكن في مدينة الرباط، من الأصل ديالي وجدي. من وجدة؟ أنا وجدي. مرحبا. وأنت؟ رباطي. ألوغ كيفاش تلاقيتوا أنتم باش يعني كيفين تعرفتوا؟ لأن كل واحد عنده، أنت داير الماركتينغ، أنت درتي كلية الطب، يعني فين تلاقيتوا؟ تقول لهم ولا نقول؟ حشمت نقول. لا تلاقيناش في الحمام، تلاقينا زعما يعني تلاقينا في المدرسه. وتقدروا تلاقاو في الحمام؟ بيان سور. نقدروا تكونوا تنهضروا بعضياتنا، عافاك عطيني الشامبوان، عطيني الصابون، ولا كليه ضريب شابان 10 خش شابان داك الشيء. بيان سور. لا تلاقينا في المدرسه، وتلاقينا في السنه الاولى ديال الليسي، ومن النظره الاولى شفت فيه ذاك الحب. لا سيريوزمون سي كون سي ديكوفير بجوجنا اننا عندنا داك الحس ديال الكوميدي، ودونك بالنسبه لي انا كان عندي يعني كان كود فودر فني دغيا. شتي هو كود فودر فني شويه صعيبه، شويه اونجوليفي زوينه. هو كود فوت تبرزيطي. اي ولكن نتوما تتشابهوا، اللي يشوفكم يقول بانكم خوت لي زانكاليفيابل، وانتم ماشي خوت. يعني وزافي الميم لوك، لا ميم طاي، الوجه داير بحال خارجين من نفس البواط، من نفس. لا واخا هو وجهه داير بحال شي فرماجه مقلوبه. بالنسبه للناس اللي حماق يقول هذه حماق يقول. تعرفنا تماك، وبجوجنا كنا كاين عزيز علينا الضحك. ومازال عاقل النهار اللي باش مشيت عند امين، كنا في السراحه ديالنا ومشيت عنده قلت له شي نهار غادي نديروا شي حاجه اونصومبل، شي نهار غادي نحققوا هذا الحلم ديالنا هذايا. يعني كانت تما كان الحلم، كان لو غاف
هذا هو لو ميساج. الوغ علاش الحلم؟ باش تضحكوا الناس ولا باش تضحكوا نتوما ولا الحلم انك ولا تطلعوا فوق الخشبه تكون فوق الخشبه ويجيو الناس يشوفوا فيك ويتفرجوا فيك وتعطيهم د لا جوا وتعطيهم د لا بون انرجي وتضحكهم. يعني ملي كنا صغار ملي كنا كنضحكوا الناس من مورا كان كيعجبك الحال. ما كاينش كاع لي زوموريست ملي غادي تسولهم غايقول لك كان كيعجبنا الحال ملي كنا كنضحكوا الناس اللي دايرين بينا. يعني الحلم علاش؟ باش تبغي تكبر داكشي تبغي توصلو اكثر واكثر، حيتاش الحلم تيكون في الاول صغير وواحد جالس كتزيد كيزيد يوسع لي زونغل ديالو. احنا اليوم بديناها بحلم، احنا اليوم معاك منتصر في ميدي 1، امبارح كنا في باريس، العام الجاي ما كناش نعرفوا شنو كاين. لوبجيكتيف هو اننا نزيدوا نترونسميتيو لو ميساج لان تو اي بوسيبل، كلشي ممكن. يس وي كان يفو لو فير بلا ديالنا. نعم. غير هي ان الواحد يعني الباركور ديالكم تبارك الله، انت طبيب وعندك اختصاص، لا انت توجد باش تكون اختصاصي في القلب وانت عندك ماستر في الماركتينغ. يعني سي دي ميتي اللي ماشي ساهلين، يعني ميتي اللي تيطلبوا التركيز، تيطلبوا بزاف الحوايج. يعني انا اللي وصلني عندك شكرا السي منتصر، انا بعدا ربي وصلني عندك. اللي وصلنا عندك ماركتينغ يا با بروبليم، ماشي مشكل نبيعوا ونشريو ماشي مشكل. ولكن سي بيان انك كاينين بعض الاطباء يعني تنشوفوا في المستشفيات او في بعض المصحات كذا تيكون عندهم داك لو سونس دو لومور، يعني عندهم صح النكته اي تو سا. دونك سا سي امبورطون، خصوصا انني نجي مريض بالقلب ما تجيش تقول لي راه باقي عليك 3 سوايع ولا غنفتح عليك 400 مليون. عبيد اولاي يفسر يقول لك انه سي تري امبورطون هذاك لو كوتي في الطبيب باش انه يريح. انا تنهضر في بلاصتك فهادشي في بالك. لا خذ راحتك، لا قول لهم انت، لا قول لهم انت راه عايش في هادشي. لا سي كونتيني، سي فري que ça vient de toi, c'est vrai. C'est vrai, c'est très important parce que je prends toujours l'exemple ديال j'ai une grand-mère d'ailleurs je la salue الله يخليها ليا، مسكينه مريضه بالقلب ياك وعندها واحد الطبيب ما ديهاش عند هذا. لا انت بابا هذا واخا هكا نخلي لا يا لا تقدر يطلع لها الضغط لا ضحك. ناري طلع الضغط خويا عبيد الله يرحم باك عندك تما هو شي مونتي بيرتونسير اخويا. لا هذا ليكزومبل هذا تري امبورطون باسكو كديها لكاع الاطباء الاخرين. هو الى انستالي في قنيطره وكديها لكاع الاطباء الاخرين كتقول لك لا هما تيعطيوها لا ميم شوز، تقول لك لا انا بغيت هذاك، بغيتي هذاك الطبيب. بوركوا تو سامبلومون جوستومون باسكو بار دو لا ريلاسيون ميدسان مالاد اللي خصها تكون مركزه على لا كونفيونس وبزاف ديال الحوايج. انا اون سو مومون في لو سيرفيس دابا فين كاين باغ اكزومبل عندي ان اكزومبل قدامي سي بروفيسور براده، سي ان بروفيسور دو كارديولوجي اللي il est tout simplement magnifique parce que la pédagogie والطريقه ديالو كيفاش كيهضر مع المرضى ولا كيفاش كيتعامل معنا بور لا فورماسيون بالضحك وبان سونس دومور و tu ne peux pas savoir combien l'ambiance زوينه بزاف. وتما تتكون واحد لا غولاسيون سبيسيال بين المريض والطبيب. يعني تنوصلوا بعض المرات في شي حالات تيبان لنا عار هو يعني تيكون عندنا الامل فيه لانه هو اللي غادي يعتقني. ولكن كاينين شي وحدين تتقول له لا يوصلني عندهم يعني لا ضحك لا والو، ولكن تما كل واحد وستريس وكل واحد ما يمكنش كل شيء كيضحك. فوالا واحد لا كونسيونس ديال لو ميدسان. ندخلوا في الاجواء ديال لي سكيتش ديالكم وغادي نرجعوا نتكلموا على اجي تهضم. وهاد العشيه حنا مع لي زانكاليفيابل. قبل ما نسمعوا البروميي اكستري لي انكاليفيابل اللي جينا نترجموها بالعربيه شنو هي؟ غير المنعوت. غير ترجمه اون تيل كيلي. وكيفاش جات انكم تسميو راسكم هكذايا؟ سي اون كيستيون اللي اشاك فوا كتطرح، اشاك فوا اون دون اون ريبونس ديفيرونت. ما عندكمش لا ريبونس. ما عندناش. هو سكي سور سي كو اون فوا سور سين وبدينا لا كارير جاتنا كيما كتقول جات مع سكون في باسكو اون اساي لو ماكسيموم بوسيبل دو توشي ا بليزيور ستيل اون تيرم دومور. ستيل فاش في الضحك؟ الضحك فيه بلوزيغ ستيل. بيان سور شنو هي لو ستيل اللي نتوما ديالكم؟ المفضل ديالنا سي لابسورد، سي لو ديكالي. لابسورد كي فو دير العبات. ولكن العبات كاين بعض المرات كاينين الناس ما ملي تنقولوا اسم او نديروا شركه او نشدوا شي حد يعني كاين الناس ما تيتقبلش هاد العبات، تيقول لك زعما حيت هو العبات الا ما كنتيش نتايا كونسيون ان هذاك لا بيرسون ولا لوموريست كيدير العبات غيبان لك فات سكي في سي ديبيل. خصك انت تكون كونسيون ان هذاك سي ان ستيل
ان هذاك هو الشكل ديالو باش كيضحك ماشي حيت كاين جو بونس كون بو سيتي سيتي الكا ديال ان غران هيوموريست اللي هنا في المغرب اللي بدا بالابسورد وماشي ما لقاش اقبال ما لقاش تتبع كبير من طرف الاودينس المغربيه لانه عليبوك كان سابق وقته بلي سكيتش ديالو والناس ما كانوش تيفهموا فريمون داك لو ميساج اللي كيدوز اللي هو السي حسن الفد. نعم حسن الفد اللي يلا درتو معاه جوله يعني مؤخرا يعني في الجوله اللي درتو معاه من خلال جوله حسن الفد وربعتو دونك انتوما من الربعه ديالو اكزاكتومون فوالا دونك ليمور ديالو مالو il est parfait l'humour justement c'est ce que je suis en train de dire l'humour ديالو لي سكيتش ديالو ديال هذه 10 سنين دابا الناس عاد كيضحكوا عليهم دابا الناس عاد تيقولوا سي فري هذا يمكن كان افونغارديست اي سي تو سامبلومون سا سابق وقته سابق وقته اي تا في لو ستيل ديكريتور ديالو يا اون سيغتان انتيليجونس تيل سورت اسكو هذاك الشيء اللي كتبت هذه 10 سنين يبقى فالابل حتى من هذه 20 عام. هادشي اللي نتوما تتشوفوا تخدموا عليه لان نتوما السنه الثالثه وخديتوا واحد لو كونسيبت اللي اجي تهضم تيكون في رمضان غادي نرجعوا نتكلموا عليه نسمعوا ان اكستري لان باش نذكروا بان سيتي قدام الجمهور يعني ما نقدرش ندوزوا كل شيء باش ما نحرقوش السبيكتاكل ولكن خدينا مقتطفات باش الناس يعرفوا لي زانكاليفيابل يبارل دو كوا غنسمعوا الاولاني ما عرفتش علاش غيدوز نسمعوا الاولاني. L'invité de Mosaïque. Alors les extraits يعني حديث ولا حاجه شكرا على هذا المقطع. انتم يعني وحنا على ابواب رمضان يعني فين تتلقاو لا كرياسيون يعني في داكشي اللي تتعيشوا نتوما تتكتبوا ديك الساعه ولا كيفاش تخدموا نتوما لي زانكليفيا بحال دابا تتهضروا على رمضان وان كذا وكذا اول حاجه هو بالنسبه مثلا الناس اللي غادي يشوفوا لي زيكستري ديالنا غادي يقدروا يقولوا بان كنتطرقوا لواحد المواضيع اللي هما شويه حساسه في المجتمع. يا الوغ هاد المواضيع الحساسه خاصنا نطرقوا لهم ولا لا؟ خصهم كاين واحد الخط احمر ما خصناش نفوتوا. انا نجاوبك على هذا السؤال. خصهم يعرفوا بان الناس هادو بان المهمه ديالنا حنا كهيوموريست واننا نهضروا على مواضيع اللي ما كتعجبناش بحال دابا كنهضروا على الحشيش راه ما صافي با دير تنكوراجيو الناس انهم يمشيو ياكلوا الحشيش تنقول لهم لا ها شنو كاين في البلاد هذه راه حنا باغيين نهضروا على هادشي باش نبدلوا العقليه راه خص بنادم يفهم بان سي كوم سا كون بارل دي شوز نقدروا نعالجوا مواضيع بالضحك يعني راه الضحك هي احسن وسيله انك والميساج غيوصل بالضحك حسن ما ندير انا ديسكور ونقول لك لا ما ديرش وما تاكلش رمضان وغندير لك وانت وكذا وكذا نتفق معك معلوم هذا هو المقصود هذا هو معلوم راه احسن طريقه باش انك تقدر تدوز شي ميساج هي بالضحك ولكن تقول لك توليو دي دونور دو لوسون لا سي با دي دونور دو لوسون علاش باسكو سي با لو كونتكست ديال بوغ دوني اون لوسون في المسرح ما جاي المسرح الا انك تفرج في واحد العرض اللي هو كوميدي العرض الكوميدي غادي سيغتانمون تلقى بعض المواضيع اللي كنتطرقوا ليها اللي الفنان كيبان ليه اللي هو سي ان اوبسيرفاتور في لا سوسيتي كيبان ليه ان خصهم يهضر عليهم بيان سور كما قلت نرجع للسؤال ديالك اننا كاين واحد الخطوط اللي ما خصكش تحدها علاش سولون لو كونتكست وسولون المجتمع فين عايش فيه لا بوليتيك ما ممكنلكش تهضر عليها كما بغيتي اصلا حنا اوني ان ديو كي ابوليتيك ما كنتطرقوش لهذا الشيء بالنسبه للمواضيع بالنسبه لان سيغتان نيفو اللي ما نقدروش نهضروا على لي سوجي كي سون دو سيغتان كونوتاسيون سيكسويل ديريكتومون الوغ كو في البلدان الاخرى اللي مفتحين عليهم بحال فرنسا ولا امريكا اللي خلقوا ستاند اب راه ما يمكنلكش تصور بان ان سبيكتاكل ديالهم كامل كونوتاسيون سيكسويل اي سي با بور اوتون كي سون فولغير نعم كاين انتم حاولتوا ديروا هذه القضيه حنا حاولنا نديروا هذه القضيه ومازال كنديروها ومازال شادين فيها تديروها ما تخاش ما تكونش داك الشيء تخاش شي لوبجيكتيف ديالنا سي انك تجي وتفرج في لو سبيكتاكل وتقول اولا tu ressens une certaine différence par rapport les sujets les صراحه طلعوا لنا في الراس لي سوجي اللي عشاك فوت يعاودوا يخرجوا داك لي سوجي باطو هذا عروبي هذا الشيء هذا نقارنوا ما بين هذا المهم هذاك تيبقى اختيار المهم هذاك تيبقى اختيار ديال شاك كوميدي سي دي كليشي سي دي كليشي بيان سور نو انا ما تنقولش على كل كوميدي حر انه يهضر على لو سوجي اللي بغى انا تنهضر على par rapport une vision générale باش نخرجوا ان بو من داك لي سوجي اللي كي سون تريتي ا شاك فوا مزيان. هذه القضيه غنقاطعك لان خاصنا نسمعوا الاغنيه ونرجعوا باش نتكلموا على الاختصاص ديالكم في هذه القضيه. راجع لكم مع لي زانكليفيابل بعد الموجز الاخباري بعد ما نستمعوا الفريد غنام وكذلك الفنانه اللبنانيه مادلين مطر وجيجي يوسف مزيد يقول لي. وراجع لكم مع لي زانكليفيابل بعد الموجز الاخباري. L'invité de Mosaïque. وحنا تنواصلوا معكم موزايك في حلقه يوم الاثنين مع لي زانكاليفيابل.
كنا تنتكلموا قبل الموجز الاخباري امين على الاختصاصات ديال كل واحد في ليمور، وانتم اختاريتوا واحد اللون اللي سميتوه سكيتشاب. بالفعل Exactement. يعني مزجتوا ما بين ستاند اب وسكيتش. وسكيتش هذا باش تكون الطابع ديالكم نتوما. هذا باسكو ملي في ليكريتور ملي كنجلسوا نكتبوا لقينا راسنا في الكتابه تنديروهم بواحد الطريقه تلقائيه. اون با شوازي فريمون انه زعما سي با ترافايي ولا ايتودي او فور ا ميزور حنا تنكتبوا تنديروا لقينا راسنا تنديروا اي دو ستاند اب اي كنلعبوا دي سكيتش. وقلبنا ولقينا افيكتيفمون كاين هذا لو ستيل هذا سميتو دو سكيتشاب دونك اون سي ابروبريي هذا لو ستيل. الوغ عندكم ان سبيكتاكل اللي خدامين عليه دوبي 3 زون تجولوا به المغرب وخارج المغرب بعد وصلتوا من الديار الفرنسيه اللي سميتوه اجي تهضم. باش نهضموا الكلام القاصح اللي تدوزوا الكلام ما بين السطور اللي خاصنا نفهموا ولا شنو؟ لا تهضم ديك دون كيل سونس تهضم ديك الحمص القاصح اللي كتاكل في رمضان اللي نجي باش نهضموا عنده طريقه ديال الداك. اجي تهضم هو واحد لو رونديفو ديال لي زانكاليفيابل مع الجمهور ديالو في الشهر ديال رمضان. دابا في الدوره الثالثه ديالو اللي غيكون ان شاء الله 17 جوان في الرباط في المسرح محمد الخامس. داكور. عندكم الجمهور ديالكم يعني تعمروا المسرح دابا الان؟ حنا تنتمناو ان الجمهور ديالنا يجي ويكمل معنا كما ساندنا في الاول حتى الاخر، حيتاش خصها تكون علاقه ما بينك وما بين الجمهور ديالك. ما حدو تيجي يتفرج فيك، ما حدو انك كتعجب. ما تيقولوش لكم سيروا ديوها في خدمتكم انتم تبارك الله، انت طبيبه القلب وانت تبارك الله عندك الماستر ديالك في الماركتينغ، خليوه سيروا تبعوا داك الشيء راه فيه الفلوس على تبداو تضحكوا. هذا سي نافي سي قالوها لكم بيرسونيل. الصراحه عمرنا ما سمعناها صراحه حنا نو زون توجور انكوراجي على هادشي اللي جالسين كنديروا. اللي يقولها يقول حتى غدا العيد وغدا باقي العيد باقيش هي كل واحد حر انه يقول شنو ما بغا، وكل واحد حر انه يدير شنو ما بغا. نعم. نعاودوا نسمعوا نوتر اكستري نشوفوا شنو علاش تتكلموا. حنا مع لي زانكاليفيابل على ميديان، ونبغي نذكركم ان بعد الموجز الاخباري غتكون معنا فنانه شابه اسايل، وغيكون معنا كذلك الشيف موحى في الموسم الاخير من برنامج موزايك. نسمعوا لي زانكاليفيابل شنو غيقولوا لنا. L'invité de Mosaïque. احنا مع عبيد الله ومع امين بالغازي اللي تيشكلوا لو ديو لي زانكاليفيابل. يعني هنا سمعنا التفاعل كان انت مع الجمهور، يعني تقدر يكون عندكم نتوما لو تكست يعني اللي خادمين عليه نتوما ولا سيتوياسيون. المراه تفاعلت قلت لها جيب لها سكوتش بحال يعني باش تسكت شويه تخلينا هذا بعدا تيتسطع تيكون هناك ارتجال مع لو بوبليك تيتسطع على انه البوبليك ديال حيتاش لو بليزير ديالك بعدا لو بليزير ديالي ملي تكون في الخشبه هو ملي تيكون داك لو كونتاكت مع لو بوبليك. بعض المرات تقولوا شي حاجه وما تضحكوش الناس تتجرى. شنو تقولوا في ديك الساعه؟ سا بو اريفي تتقلبوا شي حاجه دغيا ديك الساعه ديتورنمون دو سيتواسيون. اون لا شانس ديتر دو وتنكونوا دونك واحد نعم يعني يقدر واحد يحاول يتق لا سيتواسيون بارابور ا لوتر، مي كنحاولوا من الاكثر اننا نخدموا لي فان ديالنا من قبل باش نحاولوا ما توصلش لهذا السيتواسيون. الوغ لي فان يعني شنو هما المواضيع بحكم نتوما 3 سنين وانتم تتجولوا بسكيتش ديالكم لا بياس ديالكم اجي تهضم، شنو هما المواضيع اللي تلقاو واحد التفاعل بزاف؟ انتم تتهضروا على بزاف المواضيع، تتكلموا على بحال دابا الراجل خاصو حتى هو يحمل ولا حتى هو يحس كذا، او تكلمتوا على المخدرات على الحشيش، تكلمتوا على بزاف المواضيع يعني هما المواضيع برينسيبالمون اللي تيعجبنا نطرقوا لهم. لا الجمهور اللي تيتفاعل معاهم اكثر اللي تيتفاعل معاهم هو انا جو بونس بانه لو فيت ديال انه حنا تنلعبوا شويه على البوردر لاينز، تنلعبوا على هذوك لي سوجي ان بو سونسيبل. الجمهور من يجي كيتفرج تيقول الي بحال سوربري اننا نهضروا على داك الشيء، الوغ كي اوكان سوسي باسكو ديجا انت جاي لو تياتر، انت ما داخلش عند انسان الدار، انت جاي عندي يعني تتكلم مع الناس كاتش ديالك ما غيدوش في التلفازه او الاذاعه. لا ماشي با فورسيمون بانه جاي لعندك المسرح غادي يتحمل هو المسؤوليه شنو باغي يسمع. بيان سور هذيك الساعه الا كان ان سبيكتاكل بوغ لا تيلي اون ادابت با لي فان، اون ادابت غير لو سبيتش اللي يكون بلوز او موان
اكسيسيبل، حيت انت كتدخل عند انسان للدار. مهم. كاينين دي فامي اللي كيكون كيتفرجوا هكايا ما يبغيش يسمع دي مع وليداته او مع الزوجه وليداته ما ديالو يبغي. او مع راجلها او كذا. دوكو tu vas essayer انك تادابتي ان سبيكتاكل بور لا تيلي. وتدير واحد لا سونسور شويه لراسك. لا سونسور على حساب حنا واش شوية طالع الدوزيام ولا التروازيام ايطاج. وانت غادي، هذا هو المشكله. السبيكتاكل ديالنا تنحاولوا نديروا خاطر شويه لكلشي الا بغيتي تقول، تنديروا خاطر لينا حنايا باش تتلعب ان سكيتش بورتون بليزير اللي كنت عاجبك الو انت وكاتبو. تاخذوا ان سكيتش باش غتعرفوا غينجح تديروا مع صحابكم في الاول. كي تكون تديروا عندنا اناتولي ديكريتور مع داكور. امين ومع الصديق ديالنا سعد العلي العالمي، تنجلسوا تنكتبوا لي سكيتش ديالنا. خاصك تعرف واحد سكيتش ملي كتكتب كتبتو اليوم من هنا السيمانه ما يبقاش هو لو ميم. اليوم كتكتبوا كتقفل لوندما كتعاود تقرا كتعاودوا كامل. نعم. يعني كتخدموا الوقت اللي خصك تخدموا وكتجرب تدير دي بروميير دات devant des petits publics, tu as des passages اللي كتجرب لي سكيتش بوغ افوار ان روتور على لو بوبليك ديالك. ومن بعد ملي تكون لافان ديالك مخدومه وعارف كيفاش غادي تحطها بالبانش لاين ديالها، ديك الساعه كتلعبها في قدام لو كرون بوبليك. الوغ الخطوط الحمراء تديروها لراسكم، يعني بحال دابا كنسمعوا المقطع من السكيتش تتكلموا على المخدرات ولكن بطريقه ما مفهوماش، يعني الا اللي تفهم ان الواحد اللي تيتناول المخدرات تيصوب الجوان وكيفاش كذا وكذا. نسمعوا المقطع ونرجعوا نهضروا على هذه القضيه. L'invité de Mosaïque. اجي تهضم هو السبيكتاكل ديالكم اللي غادي يكون ان شاء الله قريبا في شهر رمضان بمسرح محمد الخامس، وحنا مع امين بالغازي وعبيد الله هلال اللي تيشكلوا ثنائي لي زانكاليفيابل. تنهضروا على لي لين روج، على بحال هذا ديال شنو لو بوت انكم ديروا ان سكيتش على الجوان او على الحشيش. شنو يعني شنو اللي غادي يقدر انايا تفيدني به نتايا كفكاهي باش توصل لي ان ميساج؟ Déjà, le message n'est pas vraiment de sensibiliser les gens et de tatati et de tatata, c'est pas ça. Il a كنديروا de l'humour. C'est clair qu'on a des messages à passer. ولكن كنديروا باش كما قال de un marquer le style ديالك et prendre le plaisir ديالك نتايا. حنا بغينا la vision ديال اننا نحيدوا داك الحاجز ديال فوالا ديال لا الحشومه الهاده، ولكن هذا راجع لتربيتنا والبيئه اللي عايشين فيها يعني. بيان سور لا متفقين ولكن المسرح عنده قوانين. والمسرح هو ابو الفنون بيان سور، يعني كل شيء تيمشي منه كل شيء فوالا لا ليبرتي ديكسبرسيون بريمورديال تخرج من المسرح. تتكونش بالنسبه لكم اون فرستراسيون نتوما اللي تبغوا تطرقوا بزاف المواضيع وما تقدروش؟ ماشي غير حنا كاع الفنانين كاع لي جمهور. شي الموضوع ديال الحشيش اللي هضرنا به بالضبط راه هو باش نقولوا شنو كاين. الحشيش يعني في البلاد ديالنا ماشي شي حاجه، ما تهضرش شي حاجه اللي هي خياليه غريبه. راه السكيتش ديالنا يفهموا كل شيء، يفهموا هذاك الاساس ديال اللي جالس وغادي يفهموا كل شيء غادي يفهموا، حيتاش كاع طبقات المجتمع غادي تفهم تعرفوا شنو هو الحشيش. حيت حنا الطريقه ديالنا في هذا السكيتش هذا بالضبط هي واحد الطريقه اللي هي الي فات دون مانيير كي ميتافوريك، دو لا ميتافور، يا دو جو، يا دي جو دو مو دون لي تروك سورتو. يعني الناس اللي غادي يفهموا لي جو دو مو غادي يعرفوا بان درتوها على شكل معلق رياضي كيهضر على كيفاش غادي تبرم واحد الجوان حتى وصل الاخر وماركا بيت. يعني اننا فكرنا حنا بهذه الطريقه هذه بلا ما نجي عندك نقول لك انايا الحشيش عندك في البلاد طريفه ماشين تو صح. هضرت بهذه الطريقه هذه وصافي دير اون ميم طون كو حنايا ما تنشجعوش الناس انهم يمشيو كيما وهذا الشيء بغيت نعرف. اون مي لو بوين سور لا و سا في مال، حيت الحشيش مالوغوزمون عارفين بان فا خطير اللي عندنا في البلاد. سافي دير كو اون فو سونسيبيليزي لي جون على انهم دونك افيك لومور اون بو سونسيبيليزي. بيان سور حنا هذا سي ان اكستريم. قبل تنقولوا بان 40 يوم قبل رمضان كيحبسوا الطاسه وفي رمضان كيبداو بالناس. سي كوم سا كسا كومونس. سي كوم سا كومونس. يعني حنا ما فرحانينش بان في الحشيش في رمضان ديالنا يبداو بالناس يمشيو داكور. مزيان. الو شو ديزولي بغيت غير جوست هل في هذا ما تعصبوش. لا با دو والله تي با جبتو. بالعكس صافي بليزير اللي جبتي هذا الموضوع هذا، لان ديما كنلقى واحد لو تروك اون ريتروف دي كومونتير اون ريتروف اللي الناس كاينه واحد سكيزوفرينيا كبيره ماشي باغابور لا سكيزوفريني، غير فهم l'objectif de tout ça. On ne fait pas ça باش نحرضوا عباد الله، on fait ça فواحد القالب هزلي. il y a pas mieux que l'humour باش انك تدوز دي. هو كاين لومور ولومور، كاين اللي تيتقبل لومور، كاين اللي ما تيتقبلش لومور، كاين اللي ماشي ما تيفهمش، ما تيفهمش لومور، ما باغيش يفهم لومور. دونك هذوك اللي ما بغاوش يفهموا ماشي مشكل. كاين اللي غير عداوي
عداوي عداوي صافي هاد خاصكم ديروا سكتش على علي داوي عداوي ناكل هادشي اللي كاين. حنا معاكم لي زانكاليفيابل جيتوا من باريس البارح ديريكتومون مباشره لطنجه باش تطلعوا على المستمعين باش نقدموكم حنايا المستمعين راهم لي فيديو ديالكم كاينين في يوتيوب يعني يمشيو يشوفوا لي سكتش لا باج فيسبوك لا باج فيسبوك اي تو سا. كاينين دي دات كاين المسرح محمد الخميس في رمضان 17 جوان يونيو 2017 à partir de 22h30 في مسرح محمد الخامس ان شاء الله. وكذلك كاين مهرجان كبير اللي هو ديال المراكش دو غير غادي تكونوا ان شاء الله. on sera présent. c'est هذا العام هذا كنا vraiment honoré باش qu'on fasse partie de la programmation d'autant plus que c'est غنكونوا بان سبيكتاكل. نعم ما غنكونوش في ان باساج في ان غالا. ce sera notre propre spectacle اللي غيكون le 29 ce sera un jeudi في الكوليزي في مراكش. دونك هذا التتويج اللي كنتوا تتحلموا به انكم تكونوا الان بالبصمه ديالكم الاسم ديالكم معروفين لي زانكاليفيابل. بحكم نتايا كل واحد عنده الشغل ديالو كي تشوفوا راسكم من هنا لقدام يعني الخدمه ما تاخذش منكم ليمور؟ pour l'instant les choses غاديين الحوايج غاديين تيكبروا بشويه وحنا غاديين كنزيدوا في الخدمه ديالنا كنحاولوا نفيكسيو دي زوبجيكتيف اللي هما قراب شي شويه باش نقدروا نجيروا لي شوز. Notre objectif pour l'instant, c'est le Marrakech du Rire. Après le Marrakech du Rire, pourquoi pas une ouverture sur l'Europe parce qu'on est en train aussi de travailler sur des sketchs بالفرنسية. Mais petit à petit. يعني تنحاولوا en fonction من الخدمة ديالنا اللي هي c'est une priorité. الوقت اللي بقينا ناجوستيوه للضحك. نعم. هذا هو الأوبجيكتيف. Les Inqualifiables كديو أمين وعبيد الله يعني toujours ensemble. نقدر يكون كل واحد يمشي في طريق بوحدو كارير سولو من بعد. الهيومور زعما على ما بقاوش ان طونك ديو ما بقاوش ان طونك ديو زعما وي كما تبقاوش كي ديما. حنا بغينا حنا اون سي توس كو كاع لي ديو بو دان سيغتان مومون كيتفارقوا وهذا وهذا. نعم. مي بور ماركي ليستوار et tout est possible bien sûr. بدينا بجوج غنساليو بجوج ان شاء الله ما تساليوش. cela exactement هادشي اللي كاين. cela n'empêche pas انه الا مثلا جاو دي سوليسيتاسيون اللي هو في دي فيلم مثلا. alors justement ma question est-ce que le cinéma ça vous intéresse c'est clair c'est clair ولكن في الستيل ديالكم يعني لومور فيلم لان صعيب اننا نضحكوا ياك ولا لا نقدروا نبكيو. هو راه كل مغربي راه هيوموريست راه شاك ماروكان ايت ان هيوموريست سي جوست كو كاين اللي جاتو لا شانس وكاين اللي خدم عليها وكاين اللي فريمون تاق في القدرات ديالو وبدا اون كارير. لا بروبوزيسيون ما تمشي وتختارها الا هو انك تشوف راسك فيها. جاونا دي بروبوزيسيون دو راديو جاونا دي بروبوزيسيون دانيماسيون جاونا دي بروبوزيسيون ديال لي سبيكتاكل اللي ما لعبناش فيهم ما كناش فيهم جوستومون باسكو سا بار با افيك لو برينسيپ ديالنا حنايا. لوبجيكتيف دي زانكاليفياب ماشي هما يتعرفوا ولا يكونوا لوبجيكتيف دي زانكاليفياب هما يحققوا واحد الحلم. الا كان في ديك الوقيته جا شي فيلم اللي غادي يكون غادي مع لا فيزيون ديالنا غادي نديروه. سينو خصكم ما ينساوش بنادم بانني جو سوي تو دابور ميدسان كارديولوج il est tout d'abord manager et ça on le fait pour le plaisir. Voilà, c'est ça l'idée. شنو هو النهار اللي غيخليكم انه ما يبقاش هذا لو بليزير وتوقفوا لومور وسكيتشاب ديالكم؟ هو النهار اللي غادي يجي شي واحد يبزز عليه ويقول لي دير هذه وما ديرش هذه. داكور. انا بعدا باسكو او ما تقدروش تمشيو والناس ما يفهموش السبيكتاكل ما يضحكوش. ما يضحكوش هذاك الشيء بيان سور ممكن بيان سور ممكن تكون هذا الرهبه قبل ما تبداو السبيكتاكل تشوفوا واش غيتفاعل معاك الجمهور. توجور كاع لي غران كاع اللي دازوا في التاريخ شي دابا جو سيت نابورت كي قاد المالح جمال دبوز نابورت كي سبيكتاكل كيطلع يا توجور واحد le trac, le stress, parce que c'est à chaque fois un public différent. Et c'est à chaque fois que tu prends les choses sérieusement dans ton travail et que tu donnes beaucoup d'importance que justement que tu تطلع بعطي القيمه للجمهور ديالك دونك تكون ستريسي جوست افون. نعم. اذا في السوشيال ميديا انتم حاضرين يعني دايرين ليك زانكاليفيابل يعني اكزاكتومون لقاونا في لاباج ديالنا فيسبوك لي زانكاليفيابل لا شين يوتيوب لي زانكاليفيابل كونت تويتر اوسي @les زانكاليفيابل انستغرام لي زانكاليفيابل. نعم. اخر كلمه تقولوا لي فان ديالكم قبل ما نستقبل بعد الموجز الاخباري اصايل شنو تقولوا؟ يلا نبدا بك دكتور. انا غادي نقول لهم تو دابا عواشر مباركه وهذا رمضان ان شاء الله يدخل عليكم بالصحه والسلامه اللي هم جميع امين ان شاء الله. وتنبغي نقول ان ميساج بور لي جون جينيرالمون باسكو سي تري امبورطون جوي سور لي جون. خوتي قراو وعمروا راسكم سي سا لو بلوس امبورطون. هذا هو بحال بغيتي تقول الميساج هو لو باجاج ديالك
غادي ولا تقدر تلعب بدا. به هو نعم. الانسان باش غادي يقدر هي يعبر في هذه قرايته. لا سوسيتي قرايتك، ووالديهم حتى هما يتسلح بالدراسه يتسلح والقرايه. بالدرجه هو السلاح ديالك، ووالدين عاوتاني حتى هما الله يهديهم كاين شي وحدين كيخرجوا ولادهم من القرايه باش بوغ دي ريزون بوغ دوطر، خليكم في هذا الاتجاه هذايا وفوالا سي سا لو ميساج اللي بغيت نقول. وانت يا انا سي عبيد عبيد الله عبيد الله هو وانا هو انا امين. انا الاعلى. انا الان كاين الوغ سكو جو فولي دير برينسيبالمون سي عواش المباركه بيان سور تخلي لكم هذا رمضان نعم. بالصحه والسلامه ان شاء الله. جو فودغي ريميرسي كاع الناس اللي تاقوا فينا وكاع الناس كي نوز انكوراج اللي حيت بلا بهم راه ما غنديروا حتى شي با. الحمد لله نوتر ستيل جوسكو لا عنده اقبال وعنده جمهور. سا نوز انكوراج جور ابري جور. جو فودغي اوسي ريميرسي لي بارون اللي كانوا مورانا من الاول اللي تاقوا فريمون واخا باسكو سي با ايفيدون يجي عندك ولد كيقول لك لا انا بغيت نبدا نضحك انا كون مهرج. غنبدا نمهرج وفي لا سوسيتي كومون il prend pas au sérieux les humoristes هنا وهذا خصوصا ايموريست. خصوصا humoristes اي بغيت نشكرهم بزاف اي بوي ميرسي على هذا الاستضافه. مرحبا حنا كنا شكراً سعداء انك بزاف. كنت تنتسناوكم شحال هذه ولكن لي ظروف وكنبغيو نقولوا لك السي منتصر مرحبا بك في لو سبيكتاكل. بيان سور صحنا تقول مرحبا بك عندي في السيرفيس. الله يجينا لا نجيك اخويا. انا كاع الناس بقى يقولوا كارديولوجي. انا كاع الناس تنقول لهم ليه يجي لكم انكم توصلوا شي نهار تعيطوا ليا كوميطون باسكو ما كتعيط لي وحتى جيتيني بوغ ميدسان الا كاين مشكل نعم. دو سونتي ما كنتمنى حتى شي واحد. مرحبا بك تجي تضحك اخويا. انا غادي نجي ان شاء الله نعاودوا نذكروا لا دات في مسرح محمد الخميس لو 17 جوان لو 17 جوان ان شاء الله. سينو لو 29 في مراكش في مراكش من اكزاكتومون خلال لو مراكش دو غير. اكزاكت لو سبيكتاكل ديال لو 17 ان شاء الله غيكون ابارتيغ دو 22h30. قول لي علاش؟ علاش؟ مور التراويح. انا فوالا. عارفه ما بغيتش نبدا وانت قلتيها سي بون. عبيد الله هلال تبارك الله عليك. امين بالغازي تبارك الله عليكم. ميرسي لي بوكو. زان كاليفيال ميرسي. تتمنى لكم التوفيق. راجع لكم بعد الموجز الاخباري مع اصايل والشاف موحى.